حبايبي الحلوين، كان يا مكان في قديم الزمان كان في غابة مش زي أي غابة. غابة اسمها غابة الأبد، كانت مليانة ألوان ونباتات غريبة. لكن كان أغرب حاجة فيها حاجة واحدة بس، وهي بتضايق كل الحيوانات. إيه هي؟ المطر. المطر عمره ما بيقف، بينزل طول اليوم، طول النهار وطول الليل، وكل حاجة بتكون مبلولة بشكل دائم. كان في فيل صغير اسمه الفيل فلفل، راسه دايما بتفكر ومليانة بالأسئلة، زي ليه المطر مش بيقف؟ ليه كل الحيوانات متعودة وخلاص؟ ولو في سبب ليه ما حدش بيدور عليه؟ أما شخصيات الحدوتة فهم 5 شخصيات. أول شخصية هي الفيل فلفل، بطلنا الفضولي بيبة الحرباية، ودي بتغير لونها حسب مزاجها. القنفذ قنقن، وده بيتكهرب لو اتبل. الضفدع ضفدف، وده بيحب المطر ومش عايز أي حاجة تتغير. وفي يوم من الأيام قرر الفيل فلفل قرار معين وقال أنا هخرج أدور على نهاية المطر. كل الحيوانات قالت له مفيش حاجة اسمها كده، بس الحرباية بيبة قالت له أنا جاية معاك، زهقت من الألوان الغامقة كل يوم. قنقن قال لو المطر وقف مش هتكهرب تاني، يلا بينا. أما الضفدع ضفدف كواك كواك كواك، أنا بحب المطر ومش عايزكم تغيروا حاجة. المهم لقوا نهر شفاف جدا كأنه مراية، كل واحد شاف نفسه بس بشكل غريب. الفيل فلفل شاف نفسه من غير خرطوم، أما بيبة الحرباية تقريبا كانت من غير لون، كانت لونها رمادي باهت. أما القنفذ قنقن فكان مطفي تماما كأنه لعبة. فبيبة همست وقالت يمكن المطر بيخبي حاجات احنا مش بنحب نشوفها. بس الفيل فلفل قال يمكن ده اختبار نشوف نفسنا بوضوح قبل ما نكمل. أما الشخصية الأخيرة فدي شخصية طائر ضخم، كان لونه أبيض وكان ضخم جدا وكبير في الحجم، جناحاته فيها حاجة كده زي غيوم، وقال لو عايزين توقفوا المطر لازم حد منكم يضحي بصوته للأبد. كلهم سكتوا. قنقن قال أنا لو ما اتكلمت مش هعرف أحذر الناس من الكهرب. أما بيبة قالت أنا لو ما اتكلمتش مش هقدر أعبر عن لون. سكت الفيل فلفل وقال طب ولو المطر بيغسل الحزن أو بيخبي حاجة حلوة؟ وأخيرا قرروا كلهم ما يضحوش بأي حاجة، لكن سألوا الطائر سؤال خطير. إيه هو؟ طب إحنا عايزين نفهم ليه المطر مش بيقف وخلاص. ضحك الطائر وقال أول حد يسأل السؤال الصح. المطر هيقف بس لما الغابة تكون مستعدة. وفجأة المطر وقف تماما، لكن مش نهائيا، لا، بقى ينزل وقت ما الغابة تكون محتاجاه وبس. وبعد ما رجعوا كلهم للغابة الشمس طلعت لأول مرة، والكل اتفاجئ إنهم ما كانوش محتاجين يوقفوا المطر، لا، كانوا محتاجين يفهموه. نفهم إيه؟ مش كل حاجة مش عجبانا لازم نشيلها ونغيرها، أوقات بس محتاجين نسمعها، نفهمها، ونعيش معاها بتوازن. توتة توتة، خلصت الحدوتة. حلوة ولا ملتوتة؟